شافوني كنصور، قالوا لي يوتيوبر، قلت لهم اه. قالوا لي عطيونا انستغرام، عطيتهم انستغرام، شافوا مليون abonnés وما يقول لك اجي نصور معاك. وقبيله جبت الكاميرا كانوا كيتخباو، كاينه ولا لا؟ انتيا كاينه ولا لا؟ لا لا. كاينه. انا تخبيت. انت وانتيا. انت جبت مليون على البنت. انت شاف المليون عاد قال لي اجي نصور معاك. ديروا لي abonner. مرحبا بكم في انستغرام. صيفطوا لي message. انت باقا ما درتيش abonner. صافي ندير connexion. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في vlog جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عندنا رحله لاسطنبول ان شاء الله اليوم بالليل 12 و5 ديال الدقائق، ونوصلوا ان شاء الله مع ديك 5 ولا 6 ولا 7 ولا 8. خليكم معايا ما تزابيوش. راه براح داز congé واعر، 30 يوم بالزربه دازت. اللي تلاقينا معاه هو هذاك، اللي ما تلاقيناش معاه يسمح لينا مرة اخرى ان شاء الله. هذا الشهر هذا داز بلا programme، ملي كنهبط كنكون غادي حتى كيعيط لك شي واحد كتولي لعندو شويه، كيعيط لك شي واحد تقدر تمشي عند العائله، تقدر تمشي عند صاحبك، حتى شي نهار ما داز بال programme. يعني ما كنديرش programme ها فين غنمشي ها فين غنجي ها فين. والحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير، شفنا العائله، شفنا الدار، واحسن ما درنا في حياتنا هي جينا لهنايا. كت reposer شويه، كتروح، كتلاقى مع la famille، كتلاقى مع الحباب الصحاب. C'est bon، غنمشيو نديرو check-in وديك الساعات نكملوا معاكم ونتلاقاو مع الناس اللي غيمشيو معنا بطبيعة الحال، اكيد مغاربة باقا الناس تحت. Donc check-in باقي مفتوح، غنقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا الناس اللي كيتسناو هنايا، وان شاء الله غن partager معكم كلشي. كنتمنى ان شاء الله ال vlog يطلع واعر ودعمونا ب like. ها هي كاينه. مشات ديما البيكاسوس 12 و5 ديال الدقائق. هادو الناس اللي كيتسناو هنايا. هنايا غادي نبداو ان شاء الله، غيشعلوا l'écran وغادي يطلع لك الشعار ديال بيكاسوس وغنديروا الصف ان شاء الله وغادي نتوكلوا على الله. الناس كيتسناو هنايا. هنايا غادي نديروا ال check-in وغادي نمشيو لهيهات باش غادي ندوزو ال scanner، ال scanner الثاني. هنايا الناس جالسين كيتسناو. دابا 9 الا ربع، بقات ربع ساعة غادي يفتحوا ال check-in. الساعات قاعة الانتظار، المطار خاوي ما عامرش بزاف. باقا الجهة الاخرى فين بديت لكم ال vlog حتى هي خاوية الدعوة. في الصيف تيكون عامر بزاف، يلاه البداية ديال الصيف. تحية الناس اللي خدامين هنايا، تحية جميع الموظفين. من بعد ما كدير ال check-in كخصك تدخل من هنايا، ولكن قال لك باقي ما بدا. بحال هاد البيغاسوس هادي اللي كتشوفوا فيها كتكون التوقيت ديالها ما بين 12 لوحده ديال الليل، بحال دابا اليوم 12 و5 دقائق. هاد اللعيبة ديال 12 و5 دقائق ديال الليل شحال من واحد كدير به كيتقولب من ناحية التاريخ. كتلقى مثلا اليوم 3، ولكن في البيي انت كتكون عندك 4، كتولي انت جاي حتى نهار 4. ملي كتجي نهار 4 تيقول لك راه مشى البارح، راه البارح كان عليك تجي. كتقول لي انت وراه البارح 3، تيقول لك لا راه ملي ضرب 12 و5 ديال الدقائق تبدل التاريخ، ما كتبقاش محسوبة 3 كتولي 4. دارت بزاف ديال الناس ولا مشات لك اخويا 2000 درهم ولا 3000 درهم ولا 4000 درهم راه فلوس وما كيرجعوش فلوس. البيغاسوس ما بقاش كدير ديك القضية ديال طلع معاك 20 كيلو، راه حيدوها، ولات عندك الحق sac à dos صغير دير فيه 3 كيلو 4 كيلو 5 كيلو حتى 6 كيلو ماشي مشكل، هما كيعطيوها 3 في sac à dos صغير بحال هكا. يعني هذا عندي حق فيه ندي 3 كيلو، ولكن انا راك عارف كنضرب 6 كيلو 5 كيلو ما كيهضروش معايا، كيميكو شوية. زيدكم نويطه اخرى، الا جبتي باليزك الحجم ديالها كبير وفيها غير 3 كيلو راه غادي يحيدوها لك، غيقول لك خصك تدفع ال bagage. كتقول لي وراه فيها 3 كيلو، طالبين 3 كيلو، تيقول لك لا الحجم ديالها كبير ما يمكنش تطلعها معك الطيارة، كتشد l'espace. داك ال sac ديال ال sport، ال sac تيكون طويل شوية ما كيقبلوش لك، وخاصك sac à dos ديال الكتاف، غير sac à dos ديال الكتاف كتولي م risqué، sinon كدير bagage. كنتمنى تكونوا كتستافدوا شوية، راه معلومات مهمة من الصميم. والناس اللي عندهم ال bagage ديما عبر ال bagage، حيت الا ما عبرتيش وجيتي هنا وكان زايد كيلو راه كتولي تخلص عليه بالثمن، راه يحسبوا لك واحد 80 درهم 100 درهم 70 درهم الكيلو. هنايا غادي يشوفني واحد وغيتبعني وغيقول لي علاش كتصور، وغادي يعاود يرجعني للور منين دخلت. سكاني وحل، سكاني البي ديالك وحل. والله تتبعني واحد وحيد لي التليفون وحيد لي ال passeport وقال لي علاش كتصور، وقال لي راه ممنوع التصوير هنايا، وبقى كيهضر معايا. الفيديو ما محاش، ما عرفتش علاش ما محاش، عند بالي غيمحيه ولكن ما محاش، بقى لي الفيديو. جاي تابعني مسلت بيا ويقول لي ارا داك التليفون، عطيته التليفون، ارا داك ال passeport، عطيته ال passeport، ويقول لي علاش كتصور. قلت له راه ما شديت حتى شي واحد، قال لي لا راه ممنوع هنايا التصوير. سكانيت البي ديالي، تحل الباب، دخلت، هو يرجعني للور، قال لي راه تقدر ما تسافرش. اي اش كتقول؟ قال لي علاش كتصور؟ قلت له راه ما شديت حتى شي واحد، هو يقول لي لا راه هنايا ممنوع التصوير. قلت ليه صافي راه ما كنتش عارف هنايا. قال لي مزيان ملي شفتك انايا، كون شافك شي واحد اخر راه مشكل، تقدر ما تسافرش. صافي هو يقول لي ما تصورش ويعطيني ال passeport ديالي وانا نعاود ندير demi-tour زدت القدام. هذا ما كان. انه المغرب، المروك ويحيى المراك. تبارك الله الناس جالسين هنا. باقي ان شاء الله غادي نزيدو لقدام. هنايا كاينين الافارقة بزاف. نديرو دعاء السفر ونصليو واحد 2 ركعات ومن بعد نكملوا معكم plan. افريقيا واسيا ما كاينش l'Europe، l'Europe الجهة الاخرى باش بدينا ال vlog تما كاين صحاب l'Europe امريكان. حيت بانوا لي غير الاعوازه هنايا. داكشي اللي كنشوف فوق غادي شي طيارة لجهتهم. نشوفوا هنايا على الله. لا. غادي تكون- information. أها. قال لي في اسيس انت اسيت هنا. اسيس تكون هنايا. كاين هنا، كاين المسجد وكاين الطواليت هنايا. هنايا. تلاقيت مع واحد البنت، بنت بلادي. شنو سميتك بعدا؟ سلمى. سلمى، تحية سلمى. هاي سلمى. شوفوا سلمى هي اللي غتكون ضيف ال vlog اليوم. انت غادا لروسيا ياك؟ تحية للمغاربة اللي كاينين في روسيا. لا. ما تجيوش البرد. البرد ما تجيش. قلت لكم ما تجيوش البرد، حتى في الصيف كاين البرد. لا لا، في الصيف كاين الصيف. اخوان راه جرات علينا هذه من دابا، ما نمشيش لروسيا. باقي القدام. انت كتقراي مزيان، اللهم يسر الامور. مرحبا بك في تركيا. غديري انا مقيم تما دابا، انت راه ضيفه عندنا في تركيا، مرحبا بك. شي مرة جبنا الظروف ونديروا l'escale عندكم في روسيا، تهلاو فينا. لا ما جيناش نجيو لروسيا. لا لا، تنضحك، اجيو مرحبا بكم. ما بغيتي دير ماساج شي هنا عطيهم اليورو اللي بغيتي يحضروه لك. غنطلعوا بكم شوية الفوق، داروا لهم كراسة بحال ديال ال massage، une fois كتنعس كتمشي عليك الطياره. الكرسي كيخليك تنسى. الطيارة ديال تركيا تيكونوا فيها الدريات بزاف، والاغلبيه ديالهم تيكونوا دايرين l'escale. حاجة اخرى هو كاع الدريات اللي تيكونوا غاديين تركيا كيكونوا ضاربين الصنداله، ديما كتسمع ديك كرط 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 كرط. انا جاي اختي، انا جاي. هاد البلاصة اللي غادي نمشيو ليها بلاصة shopping، الا بغيتي تقدى شي حاجة هنا كاين ريستورات، الا بغيتي تقهوى، بغيتي تجلس هنايا، اي حاجة بغيتي تشريها كتخلص باليورو ولا بالدرهم، الاغلبية يورو. شنو داير لك؟ داير لك هذا ناس قايم هذا. هي الدريه سلمى، سلمى. ضربت عليك، عجباتكم دابا؟ هادو ما مزيانينش، غنقول لكم الصراحة الخوت والله. حتى شاف عنده مليون abonnés يصورون. ياك شافوني كنصور قالوا لي YouTuber، قلت لهم اه، قالوا لي عطيونا انستغرام، عطيتهم انستغرام، شافوا مليون abonnés وما يقول لك اجي نصور معاك. وقبيله جبت الكاميرا كانوا كيتخباو، كاينه ولا لا؟ انتيا كاينه ولا لا؟ لا. دينا. انا تخبيت. لا ما تخبيتي انت. وانتيا؟ انت جبت مليون على البنت. انت شاف المليون عاد قال لي اجي نصور معاك. ديروا لي abonner. مرحبا بكم في انستغرام. صيفطوا لي. انت باقا ما درتيش abonner. صافي ندير، ما عنديش connexion، امشي نضرب. هذه غادا تركيا ان شاء الله. انت فين غادي؟ قلتي لي قبيلة فين؟ غادي روسيا اضانا. هذه معايا جارتي هذه. انا ساكنة فين؟ في موسكو. موسكو. تقول مالك شمال؟ انا قطر. قطر، ديروها قطر الدراري. اش دور قطر انت اختي؟ موسكو، قطر، اضانا، أشوف. اسطنبول، قطر. هو قطر. تحياتي، تحية الناس ديال قطر وتحية الجالية ديال قطر. بسم الله، توكلنا على الله، افتح يا رزاق. تحزن اللور نتوما باش ما تبانوش. اخوان العشاء اليوم، لا ماشي نتوما الاخوان، ماشي نتوما غير انا قلت لهم اخوان كلشي دار عندي، باقيين retard، يمكن غنتعشاو هنا، راه شادين العشاء داكشي علاش. ومرحبا بكم كاملين، تندخلوا الطيارة ان شاء الله ونطلقوا لكم الشعبية. نتوما الاخوان الصدق، هذا هو دربنا فين ساكنين. درب. حاجة خويا الكاميرا، حاجة خويا الكاميرا. انه اللوفاس. زيدي زيدي قدام. Burada 19 A değil mi? Evet, doğru. Thank you so much. Etrafında ve dikkat. Önünüzdeki koltuğun Zaten. altına rica ederim. Faster. We kindly ask. ها هي جات حدايا دابا واحد البلاصة خاوية حدانا، كاين واحد السيد هنايا وجينا حدا الشرجم باش نصوروا لكم ال cinématique. قادوس ممر السعادة غادي بحالاتو. شحال زوينة تجي حدا الجناح ديال الطيارة. Insert the metal tag into the bottle and tighten. Abi, görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Oh my God. مرحبا بكم. شنو سميتك؟ شيماء. شيماء تسيفات عليكم. شوف شوف ضربات لكم الحطة. ديال المشي ديال يا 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 راهم فينا هما جاتكم كاميرا. هذا هو اللي غيوريك. ماشي مشكل، يلا يلا. هون ايضا والله الى احسن سفيره في العالم. ها؟ سولك جات الطيارة. كي جاتكم طيارة؟ حالتها حتى عاد كيف جات الطيارة. صحاب l'escale مرحبا بكم عندي الدار شربوا شاي ديال المغرب. جاي من المغرب ما جايش معاك كاس. صحاب l'escale غيمشيو direct، حنا غندورو شوية على اليسار، غندوزو نطبعو غنخرجو بحالاتنا. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ لا غتمشي direct. هادو ما كاينش الدور، حتى نتوما تمشيو direct direct. لا انا غندور. فين الدور؟ عندي 10 حوايج اللي صح؟ حتى انا بغيت نخرج شوية ما خلينيش. ندير check in لا تركي ولا والو. درت ها. دابا انا دايرة escale هنايا، كيفاش ندير حتى ندخل نشوف ندير check in؟ غادي دوزي البلاصة ديال ال check-in. دابا حاليا نمشي direct ياك؟ تبارك الله يا بنادم. دابا انا خصني نبقى نستنى واحد ساعة المكانة هنا يلاه باش نطلع. غتمشي direct. Direct. السلام عليكم. L'escale Adana. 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 Passeport contrôle. Passeport contrôle. Contrôle لازم. زين انت باقي اسف. Passeport contrôle. تهلاو في راسكم وديروا اللوجين. شنو قلتي لي؟ اخوان ركزوا ليا دابا شحال 5:22 وشوفوا فوقاش غادي نساليو. شوف الصف قداش تبارك الله. شوف الله تبارك الله. بقينا هنا ساعة المكانة تقريبا. دابا غادي نشوفوا معايا السالينا. يلا خرجنا دابا. شتي شحال ديال الفرق. يلا كاشيت هنايا نستنى السيدة تجي. تبارك الله عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في شي vlog يكون احسن من هذا. كان معكم القصداري، كنتمنى يكون عجبكم ال vlog، ولا عجبكم ال vlog راكم عارفين خليونا like تعليق شي commentaire زوين، ونتلاقاو ان شاء الله مرة اخرى. السلام عليكم. باقا تبعنا واحد 2 سوايع ديال الطريق، 2 متروات.